السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في كوريجي ديال ليكزام ناسيونال 2012 لا بارتي اللي كتخص لا بوليتيك مونيتير ديال الشعبة ديال سيونس ايكونوميك. يعني هاد الامتحان هذا ديال 2012 ديال الشعبة ديال سيونس ايكونوميك. لا بوليتيك مونيتير كاينة في الموديول ديال ايكونومي جينيرال اي ستاتيستيك اللي غادي تلقاو اللين ديالهم في لا ديسكريبسيون. غادي تلقاو الكور ديال لا بوليتيك مونيتير هو دي زيكزارسيس ديالو ودي زيكزام اللي شفناهم من قبل. فبالنسبه لي هاد لا بوليتيك مونيتير هذا وبالضبط ديال هاد ليكزام هذا ديال 2012 صراحه انا الناس اللي عطاوهم في هاد ليكزام هذا عجبني بزاف. بغيتكم غير تتبعوا معايا ان شاء الله حتى نتوما غادي يعجبكم وغادي تجاوبوا مزيان في لي كيسيون. غادي ندوزو دابا نشوفوا الكوريجي ديالنا ديال ليكزام 2012 لا بارتي اللي كتخص لا بوليتيك مونيتير اللي كاينه في الدوكيمون نيميرو 3. كون تيتر ديال الدوكيمون هذا قالوا لنا بنك المغرب اي جيستيون دو لا ليكيديتي بانكير او ماروك، يعني بنك المغرب وتسيير الاموال البنكيه في المغرب. التكست ديالنا هو هذا. قالوا لنا elle est bien loin la période où la banque centrale devait faire face à la surliquidité chronique et régner sur le marché. يعني بعيدة الحقبة اللي كان فيها البنك المركزي خاصو يواجه الفائض في السيولة اللي كانت كتسيطر على السوق المالية. En 2001, la question de surliquidité était devenue problématique. ففي السنة ديال 2001 التسيير ديال الفائض في السيولة المالية كان كيشكل مشكل كبير. En effet, les excédents de liquidité se chiffraient à quelque 6,5 milliards de dirhams. في واقع الأمر الفائض في السيولة المالية وصل ل 6,5 مليار ديال الدرهم. La persistance de l'excédent de liquidité avait par ailleurs conduit Banque El Maghrib fin 2002 à relever de 10% à 14% le taux de réserve monétaire pour ensuite introduire dès 2004 de nouveaux instruments, la facilité de dépôt permanent à 24 heures au taux de 2,25% et la reprise de liquidité à 7 jours par voie d'appel d'offres hebdomadaire à taux variable. هاد التفشي ديال الفائض في السيولة خلى بنك المغرب في أواخر ديال 2002 باش يطلع من لو ريزيرف مونيتير. بالنسبة لهاد الريزيرف مونيتير فهو داك الريزيرف اللي كيخليوه لي بنك على كل ديبو دارهو شي كليون عند لي بنك أنهم يخليو واحد القدر ديال الفلوس عند بنك المغرب. فبنك المغرب في الأواخر ديال 2002 خلى هاد الريزيرف مونيتير طلعو، يعني داز من 10% ورجعو 14%، باش من بعد ابتداء من 2004 يدخل واحد جوج ديال الادوات جداد. هاد جوج ديال الادوات جداد هما لا فاسيليتي دو ديبو بيرمانون سور 24 اور بالنسبه ديال 2.25%، وعندنا لا ريبريز ديال ليكيديتي ا 7 جور. هاد جوج ديال لي زانسترومون هادو بدا كيخدم بهم بنك المغرب ابتداء من 2004. À partir de 2007, l'époque de la surliquidité est bel et bien révolue. ابتداء من 2007 الحقبة ديال الفائض في السيولة تسالات، ما بقاتش هذيك الحقبة. بنك المغرب au contraire doit faire face aux besoins croissants en liquidité des banques. في هذه المرة بنك المغرب خاصو يواجه الخصاص في السيولة المالية عند الأبناك. Par ailleurs, au cours du deuxième trimestre 2011, la Banque centrale intervient dans le secteur bancaire pour redresser les besoins en liquidité des banques à travers les avances hebdomadaires à 7 jours. من جهة أخرى وفي 3 أشهر الثانية من 2011 البنك المركزي كيتدخل في قطاع الأبناك باش أنه يعالج الخصاص في السيولة عن طريق لي زافونس hebdomadaires à 7 jours. هاد لي زافونس hebdomadaires ديال 7 jours هي اللي قلنا هذيك الانسترومون الجديدة اللي بدات الخدمة بها ابتداء من 2004. Le dernier conseil de Banque le Maghreb annonce le maintien du taux directeur à 3,25% et le taux de réserve obligataire à 6% après plusieurs baisses de 15 à 12% au premier lieu, puis à 8% pour le s'établir à 6%. فآخر اجتماع ديال مجلس الإدارة ديال البنك المغرب أعلنوا فيه على الاستقرار ديال لوطو ديريكتور في 3.25%. هاد لوطو ديريكتور هذا هو داك لوطو باش أن البنك المغرب كيسلف لي بنك كوميرسيال. وبالنسبة ديال لو طو دو ريزيرف اوبليغاتوار غادي تولي 6% من بعد بزاف ديال النقصان ديالها. فكانت في الاول 15 رجعها 12، عاوتاني ولات من 12 رجعت 8، وفي الاخير رجعها 6%.
يعني هذا هو النص ديالنا ديال الدوكيمون نيميرو 3 اللي كيخص لا بوليتيك مونيتير. كيف ما قلت لكم انا صراحه عجبني هذا النص هذا. غادي ندوزو دابا نشوفوا لي كيسيون اللي كيتعلقوا بهذا النص هذا. فقالوا لنا سور لا باز دو دوكيمون نيميرو 3، يعني غنعتمدوا على هذا النص اللي شفناه دابا. A identifier le type de marché selon l'objet، يعني خرج لنا شنو هو le type de marché selon l'objet. B قال لنا reproduisez et complétez le tableau suivant، يعني خذوا عندكم هاد الطابلو هذا وعاودوا عمروه انطلاقا من النص اللي شفناه دابا. الطابلو ديالنا هو هذا، فعندنا البيريود ما بين 2001 و 2007 وعندنا ابتداء من 2007. يعني شنو غادي نشوفوا ما بين 2001 و 2007؟ غادي نشوفوا لا سيتوياسيون دي مارشي مونيتير ماروكان اون ماتيير دو ليكيديتي، يعني ما بين 2001 و 2007 وابتداء من 2007. غادي نشوفوا عاوتاني لاكسيون دو لا بوليتيك مونيتير، يعني لي زاكسيون ديال لا بوليتيك مونيتير اللي كانوا ما بين 2001 و 2007، و لي زاكسيون ديال لا بوليتيك مونيتير اللي بداو من ابتداء من 2007. وعطينا ان اوبجيكتيف فينال ما بين 2001 و 2007 والاوبجيكتيف فينال ابتداء من 2007. هادو هما جوج ديال لي كيسيون اللي عطاوهم لينا اللي كيتعلقوا بلا بوليتيك مونيتير في ليكزام ناسيونال 2012 بالنسبه ديال الشعبه ديال سيونس ايكونوميك. فكنتمنى هنا ديروا بوز وديروا شي محاوله باش تجاوبوا على هاد لي دو كيسيون هادو، عاد باش من بعد دوزو شوفوا الكوريجي. فكنتمنى تكونوا درتو بوز ودرتو شي محاوله باش تجاوبوا على هاد لي دو كيسيون هادو. غادي ندوزو دابا نشوفوا لي ريبونس ديالنا جميع. غادي نجاوبوا على الكيسيون الاولى اللي قالوا لنا فيها identifier le type de marché selon l'objet. كوم ريبونس على هاد الكيسيون هذا، يعني ليدونتيفيكاسيون ديال لو مارشي سولون لوبجي، تقدر تقول لهم ان هاد التيب دو مارشي هذا هو المارشي مونيتير، تقدر تعطيهم ان هذا لو مارشي انتربانكير، وتقدر تقول لهم ان هذا لو مارشي دي كابيتو. يعني هاد لي 3 ريبونس هادو صحاح بالنسبه لا ريبونس على الكيسيون الاولى اللي هو identifier le type de marché selon l'objet. هكا غنكونو جاوبنا على الكيسيون A. غادي ندوزو نجاوبو على الكيسيون B اللي قالو لنا فيه reproduisez et complétez le tableau suivant. هو هذا لو طابلو ديالنا اللي قالو لنا خذوه عندكم وعمروه. أول حاجة قلنا هي لا سيتوياسيون دي مارشي مونيتير ماروكان أون ماتيير دو ليكيديتي ما بين 2001 و 2007. فكان عندنا لا سور ليكيديتي، يعني هادشي قبل من 2007، يعني ما بين 2001 و 2007 كان عندنا واحد الفائض في السيولة المالية. ابتداء من 2007 عندنا واحد السو ليكيديتي، يعني عندنا واحد الخصاص في السيولة المالية اللي بدا ابتداء من 2007. هكا غنكونو جاوبنا على لا سيتوياسيون دو مارشي مونيتير ماروكان en matière de liquidité. غادي ندوزو نشوفو شنو هما لي زاكسيون ديال لا بوليتيك مونيتير ما بين 2001 و 2007. لي زاكسيون عندنا كانوا هما l'augmentation du taux de la réserve obligatoire, faciliter le dépôt ou reprise de liquidité à 7 jours. يعني باش انهم يواجهوا هاد لا سور ليكيديتي هادي اللي كانت ما بين 2001 و 2007. فهما راهم طلعوا من الريزيرف اوبليغاتوار، يعني داك الريزيرف اللي قلت لكم هو واحد القدر ديال الفلوس اللي كيخليه اي بنك فاش كياخذ شي ديبو من عند لي كليون ديالو، واحد القدر ديال الفلوس اللي كيخليه سو فورم دان غارونتي كيخليه عند بنك المغرب. يعني هذاك القدر ديال الفلوس طلعوا منه، هذاك لوطو ديال الريزيرف اوبليغاتوار طلعوا منه وداروا دي فاسيليتي ديال الديبو. يعني الا حطيتي عندنا الفلوس فاحنا غادي تربح عليهم ديك الطو دانتيري اللي غادي يكون طالع بزاف. reprise de liquidité à 7 jours حتى هو سي ان انسترومون ديال لا بوليتيك مونيتير. هذا فيما يخص ما بين 2001 و 2007. غادي ندوزو دابا نشوفو شنو هما لي زاكسيون ديال لا بوليتيك مونيتير اللي داروهم ابتداء من 2007 الفوق. فعندنا لي زافونس à 7 jours و le maintien du taux directeur à 3,25% et la baisse de la réserve obligatoire. يعني عطاوهم دي زافونس à 7 jours، يعني البنك كتعطيه واحد التسبيق ديال الفلوس على 7 ايام بالنسبه لي بنك، وخلاو لوطو ديريكتور في 3.25%، وداروا الباس ديال الريزيرف اوبليغاتوار. يعني داك الريزيرف اللي قلت لكم فاش كياخذ اي بنك واحد الديبو من عند لي كليون ديالو، هذاك القدر ديال الفلوس اللي كان كيخليه عند بنك المغرب نقصوا منه. علاش؟ لحقاش عندنا واحد السو ليكيديتي، يعني عندنا واحد الخصاص في السيوله باش ان الابناك يبقاو عندهم الفلوس باش ان يبقاو يخدموا. هكا غنكونوا شفنا لي زاكسيون اللي دارتهم لا بوليتيك مونيتير. غادي ندوزو دابا نشوفو لوبجيكتيف فينال ما بين 2001 وما بين 2007. كان عندنا لا ستابيليتي دي بري، يعني خصهم يواجهوا الانفلاسيون، خصهم يواجهوا داك التضخم. علاش؟
لحقاش كاين واحد الفائض في الاموال، يعني كاين واحد الفائض في السيوله الماليه اللي كان ممكن انه يكون عندنا واحد الانفلاسيون اللي غادي تكون كبيره. فهذوك دوك لي زاكسيون اللي دارهم لا بوليتيك مونيتير، يعني اللي دارهم بنك المغرب، فكان باش يواجه لا ستابيليتي دي بري، يعني باش يواجه الانفلاسيون. اما ابارتير من لاني 2007، يعني ابتداء من سنه 2007، لوبجيكتيف فينال اللي كان عند بنك المغرب هو غولونسي لي كريدي اي سوتونيغ لا كرواسونس ايكونوميك، يعني انه يعاود ينعش لي كريدي، يعني يدير الانعاش ديال لي كريدي، بنادم يعاود يطلب دي كريدي عاوتاني، وانه يسوتونيغ لا كرواسونس ايكونوميك، انه يدعم الاقتصاد ديالنا، يدعم هذاك النمو الاقتصادي اترافيغ لا غولونس دي كريدي. فكتجينا لا غولونس ديال ليكونومي. فاحنا فاش كنوكترويو لي كريدي بزاف، يعني كنعطيو دي كريدي بزاف، فاحنا كنساهمو في لا كرواسونس ايكونومي. كيفاش؟ فلي ميناج فاش كياخدو دي كريدي على كونسوماسيون بزاف، فلا كونسوماسيون ديالهم كتزاد. هذيك لا كونسوماسيون اللي كتزاد، فديك زونتربريز باش انهم يواجهوا هاد الدوموند هاد لا كونسوماسيون هادي ديال لي ميناج، فكياخذوا دي كريدي من عند لي بنك. علاش كياخذوا دي كريدي؟ باش انهم يديروا دي زانفستيسمون، يعني باش يشريو دي ماشين جداد، وكيديروا الريكروتمون ديال دي سالاريي جداد، وهكا كنديروا لا رولونس ديال لا كرواسونس ايكونوميك. وهكا غنكونوا جاوبنا على الكيستيون بي وعمرنا الطابلو كامل. هنا كيتسالى الكوليجي ديالنا. كنتمنى يكون نال الاعجاب ديالكم. الا ما فهمتوش شي حاجه ولا عندكم شي استفسار، خليوها لي في لي كومونتير تحت هذا الفيديو هذا. ما تنساوش باش تشجعوني، ديروا ابوني، جيم، وبارطاجيو الفيديو مع صحابكم. نشوفكم في فيديو المجي ان شاء الله. السلام عليكم.